يوحى وما شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى علمه شديد القوى فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو
ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.